اول حاجة على ياسين، بحال اللي قلت، je suis un entraîneur qui donne la confiance aux joueurs. ديما كنت هيدا وكنتسنى منهم ديما يردوها لي، وياسين ردها لي في المونديال. Il a fait un mondial extraordinaire. ومزيان ملي كنشوفوا un goal كيبقى انسان، كيقدر يدير une erreur ولا deux. هاد l'erreur غيتعلم بها ياسين، c'est un grand gardien. لا لا، غيلعب، عنده الثقة ديالي 200%، و je pense que ça va lui servir d'expérience تاع هاد الماتش، ملي اي واحد يقدر يدير غلط. بالحق la force d'un grand joueur هي مور هاد الماتش يبين المستوى ديالو، ملي c'était un accident وهادشي اللي كاين. ومنير، le rôle ديال منير، منير ديما موجود، هادشي اللي كيعجبني فيه، كيخدم، عنده une mentalité extraordinaire et c'est quelqu'un sur qui on peut compter. ديما نقولوا نثيقوا في منير، وكيوجد ديما راسو باش يقدر يبدا ولا ياسين ماشي في مستوى ديالو. Donc c'est ça la force ديال المغرب اليوم، عندنا deux gardiens de très haut niveau، وعندنا ياسين وعندنا منير. ومنير l'état d'esprit ديالو il est extraordinaire، كيعرف بلاصتو، كيعرف نقدر نحتاجو اي الوقت، و c'est pour ça que c'est un grand professionnel.